يزدي وسوين بن وداين غكود غير استغوين إلى ناتيق مقورن صدارنا دسبوغلون غكرايقات تزمز أنا والنزرارن إفكان كي كاني تغرمان تمازيرتنا ميادات نيوجانا تيوسان غود غارات ليت الحاج ارتين اتفاق غمسنا كل المجتمعات زود المجتمعات المسيحية نغد إسلامية استقال دودين واخا دروسن ومزن تسقانا انتدامسة استراتيجية درس تزدايد السورين غمسنا غيلي له نسنا مازد تدامسة استقا توري غمسنا كل ما يدروسن ارتكشي مغمس نتغوسيوينات نغد البضائع المواد اللي دروسنين كل ما يتصنع نغمس الذهب النقرط نغد تغوسيوين اللي جانين نفيسة والمواد النفيسة نجي الميزان وغاسيج الارتباط أكل يهود درسية الميزة اللي ستيزدين دا أودين أشكو أودين يدلي تسنس صناعة الذهب تقبلين بانو سيدان تقبلين بويحيد تقبلين نيت سعيد تقبلين هذا لانجيستو تودين اللي تخدمين اللي منتني إزرار يهود وتصنع على ما يسمى ديال الحيلي غوكامايا دي الدانس نزروفت غسامر نتمازيرتنا تيسيد في النوداين نغت من الطاد لا سولتي قدار ميدن مايا دارت ساقاني وليوني تمدون غزمز ويدي تقاناتي جيتو ورينسن أيناغ أديوجان مايا دايتاشان الرواية الشفوية نغدا لي كوسان غماسي قبور نغد توسوتي نغتياض ارتينين مزدودايا كويس وارن سمايا انتانا عين قرن انتانا كيسنا اكدرور في النقرطة غماسا انت مازيرتنا نغد تسقان نتين غير اللي غنزدر مايا دايوجان يمسلمنا تكوسونا سنيغتاد نغد توريات دارو داين يخنساو الغيلاد في غرما نيت الحاج علي دي غرما نيتي حرضان دي غرما نيت برا كان كرا دي غرمان اللي سوا اللي غنوفا ودينا نفدكيس الملاحات غينا غاسكرنا توقت الروبورتاجات توقت يساروتن زود كمال هشكار فين غير زيرو اللي ومزروي وداين غتغرمتا نيساون نخفويا حتى نمزروي تورين وداين غيير نسكير نزرارن تقايا تغوساس دي مغربيين تيزيغ تمدو روياض لكم ناودي دوران سمودون سرسن كيغان تغوسيوين سكرني فاسنسن اليهود كانوا بحال اللي كنقولوا وداين كنزود اوروبا اللي تدورنا تغرمت ارتيرير غي كان يدلا دارنا كانوا داين كان تمازيرت ارديت نربوني كيطان نسن اردتاش كان سيمين تمازيرت ارغيست كان تا كيطون نسن ارا قرانا يا تمازيرت ارا قراين مغارين تمازيرت داشكين درسنا عدلنا ازرار نسن غيادا غيمالان يقاربني قبور كان غماسن داب النقرط غيمالان مسد تيم غارين ايلي درسنتي لنا نغدا اللي حضانت يزرارنا اتي التاوين تي وداي اللي لنا يمين تمازيرت في الناس باش داسنت نعدل اوكي عطيوه يصوب لهم داك المنتوج ديالهم ديال اللي بغاو سواء في المدن في الحواضر زود تمدينين زود تيميزار رنت فاكره البلايص الحيليه ديكا ويودين زود غير هذا الوزان بو وصفه افريقيا ليون الافريقي اريتيني ما تكرنت ميزار زودا تافيلالت الصناعات اللي قيسيلا نرتبط نتكلوس ازرار لان تكلو غماس ندو يفاسنو وداين سيات الدرجه يدروس غماس المناطق يضني زود تفراوت نغتيزنيت كانت تنقيسو داين كان زودي مسلم غماس نصنيع تاع اليهود جنب الى جنب مع المسلمين
غرمانت مزيرتن غيوت نسي زوران غمزروي تقا أودام ديان تودرتي لان قروداين دي مسلمني مزيغن تودرتاد غيلا أميا واسم قورن اللي دي فيلن داسين تغاوسيوين اللي سكرن غيقرني زرارن إنو ما كدار تازداي دوس سقد دوس وينقم ستيتانا يوفقانا مغربي إزرارنا نتناي سوفور كي قيسني لان ديكولان درشوم ورقينا بلا يتمتارت نقرت ميتار نتامون اللي لا نقر ميدن وامونا مغربي اللي كان تاسوتين في تاسوتين On a travaillé en collaboration. ميدنا دا سورين تويسيد إمازيغنا أركلو تخدم نسيت تكليت أرتني نتفر تخدم نسيت تكليت داس نحيو اللي تيلين أرتني نتفر مس التقنية توري وداينا غير اللي يقولوا تسلم مس توري وداينا توزلايا غير استقال الدين وران تيسانا عفوسن فاطمة تيتريت داوود استقال توري وداين غادي جاي الخطأ أفوسن فاطمة إيجات توري وداين اللي تعنين شضاي شضاي هاد العبرية إيجات أراي Qui veut dire protection en hébreu. إزرارنا نوزرف يعني يتغت ميتار ستيا وسانت مزيرت النر سوانا وننسن دتزدايت ننسن دكرايقات تدغار اللي ميوسيني كلان درشوم قسميارن توالن نوفقان دغم كلي كان إزرارناد غايلي يوسين أسوين قمنو فقانا مغربي دوسن في الولد تزوري سرسي زلين كنسول الغساد ويديتيا وسكار نستغرس تقبورت تغرس تكوسني فاسنف ويا داري قبورن تغرس تنيت اللي كوسني مسلم غدار وداين سولخ كي كان توجيوين غير تصور في توجيوين اللي مقرنين اللي كوسانين توريات دارودين غير تصور زود توجيوين اللي بحرم مقرنين غير تصور في توجان بني وداي هاتي تسلسل غصاد يانوس باب مقرن اللي زنزاني صغا انت الدوداين زود عبد الرحمن المرابط اللي تسنس غصاد انت ولا توجان اللي كوسانين زنق نتو تمين غدا اللي مونتيني عسايرور نتو تمين ميدنا دارو كان سورين غماس نتوريان اللي ستينا اللي كان كوسان تغماس ندارو زين وداين صنيعتا ديك كوسني فاس نغدار وياض دارساتي جن سمالو قريض رغم كلي دار سوياض سيفكا ومزروي يقول لي تكتورت مازيرت النغ سكيقاني دغار نغتلا نقرت نغزرف اي اللي ديوين هاد تبغلو صنيعتاد يسي مغورت اللي غيسي التوت وقريض نغسك العملة
كنساول خف مادي زدين وداين يغرد تساور فودين تصنيع اللي زلينسا وزرف نغد النقرت دور دما دارس نكوسان مسلم غماس نتغزي انو مزروي نزواري ساون لنا مثلا غماس نتمنطاد نتين غير يا من جماعه مقران غير غتوت العملات مزواروت غماسو مزروي المغرب كي كانايا توتكيس داغ غوزمز نغد تيزي الادريسيين نغد الادارسه عرفتي نتفق الصاد غماس نتوقت المتاحف نغد توقت يسيرون إمضال تغاما وكان سولا غيلات صغصاد تجا يتمثلت وظرف نغد النقرت نغد العملة اللي توت نغمس المنجمات يميدر غمس نتي غزينو مزروي المنجم نميدر اختازي نمزروي تيغاوسي وين سكرن ودايني مغربيين وسين تيميتار دار تزدايت سوسكد النسن ارنتا نايماياد غكرايقات تيغاوسي وين سمراسني مغربيين ديزي غاكو درن غيان ودغار تسمون ثنيات تماقيت ارنتا نايماياد غدري مقبور اللي غنتفاتي تريد داوود اللي دار صديس تغمرين إقاريد نغد صناعة الفلوس كتين تلقى لخدمة اليهود غم كان فرنتفا إقاريد ناد جيت نتي تريد داوود نغد ألساغ نحريفي اللي سكر النقرتاد nom de l'artisan qui a fait la frappe de la pièce de la monnaie. أقاريد قبور يوسي تمثار تاد تريد داوود تيزي اللي غتيا وسان وداين إذنتي أدي سكار نادريم نغدا ديكاتنا قريد اللي تيا وسان سك العملة غتيزيان أي اللي دي فيلم أتيلي تريد داوود غكرايقة تقاريد نزيك ومزروي نقرت ارنتفا تيتريت داوود تلاقيتن ارئيس قوسناد لي زرينين ارنتفا تمغرين اليهود ارسكرنت احلابن غماس نقريدن تلقيتن تيتريت داوود أنا ولاد نزرار نتمغار التمازيغت أغنسول نتفا تمثرتاد يوسي يدري مقبور تيتريت داوود أشكو يدري ما دي قوي نزرف دو زرف إلاياتي قغداري مزيغن عدد ديال الحلي والمجوهرات توكت يزرار المجوهرات ارنقيس نتفا تيتريت سيدنا داوود راه بدا سقسان مدن راه التنين مخ يزررنا ارنقيس نتفا تيتريتات سيدنا داوود ارسن تينا وديها تيتريتات تقاتين غنكني ارتين نتفا غماس العملان غارتين نتفا غماس يدري من غيقبورنا نقيس نتفا تيتريتات سيدنا داوود تظليت نربي فلاس ارنتفا تيتريتات سيدنا داوود دار نتفا تيتريتات موس طومري اللي نقيس نتفا اليوم هي كاينه في إزرار نادي قبورن مقاروسين تمثرتاد نستريت داوود كان ودويني مسلمن تزي اللي غلاف كود مسلم هذي يوقري السيمغور كود دار قاسد ومازان دي كان دار بابني قنوان L'étoile de David. Les musulmans l'appellent le sceau de Sidna Daoud. تيتريت داوود ارستينيني مسلم الختم داوود ارتين تفت استعمال الهندسة العربية الإسلامية
أتين تفاغت مزقاد مقرنين المغرب زوند فاس مراكش دولة الدار البيضاء قيروان دماس بغداد غمصر الهندسة العربية الإسلامية ارنتفا تيتريت داوود نش مسلم وداس نتقا تيتريت اليهود وليني تقا الختم سيدنا داوود يا إيجا النبي اليهود وليني مسلم تحترم كل الأنبياء. Mais les musulmans, on sait très bien, on respecte tous les prophètes. تغرمنت مازيرتن غي كان تسوتيني قوتن تلساتي ملسيتن سيفكا يوفقان وكالاد سماكي سنين وماك دت ماترين اي اللي دي فلنا منادي زديني مغربين يفكا سنولا تماكي تسرسني زلين جيني زرارن يا تغت ماترين سزلين فوياض غمضان. هذه الحيلي استعملت ايضا كشكل إزرارنا دا أرى غمالان مس تستعملنا ين الشكل غمس وانا نفغان أرى خصبيان تانا جيت نسن اللي غتزرية تيزي تستعمل لي زرارنا دا يغي مكنا دا نفكيان التفسير يعني التفسير غير دا اللي راس نفك كان زود ديال العملة تقبورت باش استسنفال انتي غاوسي وين نسن ارتيزيد ماذا ربانا ازرارنا ناض المجوهرات وانا مكنا غيكاد اللي سننا مثلا انتي زويري دما تربا الدلالات اللي تبين الانتماء الطبقي اللي تبين الانتماء الاجتماعي الغنى نغد اللي منتني الوضعيه الاجتماعيه خاصه خصوصا الا كيسا وين مغارين وين مغارين اللي تاهلنين وين مغارين اللي كتحيا لنا السولتي هلند هما المتزوجات او في طور الزواج الى اخره الى اخره. غرمالات سولي بيدن ستزيد رانو فقان وكالاد دتورين نسن دتايرين نسنيت مازيرتاد اسن تنايا نحيو إتاوفكاني تماقيت نوامون فوامون وياض سوسوين قبل نوفقانا مغربي دتنايت نسيتو درس جيني زرارن اي اللي يوسين غونشكاد سينو ماكنسن. إذا عدنا إلى الفترة القادمة فترة ما قبل يغنري الفترة تقبورت نغد الفترة ما قبل التاريخ ويد اللي مونتيني غير هذا إزرارن يغسن في كيان التعبير اللي قربنا أيصحو ورقينا بلا رموز كانت الأدوات غير رموز نغدا إزرارناد اللي كان غير قواقع بحرية أرغ تمالا إسلا يتماجيد دي سلا هي الانتماء هي مجموعة بشرية يعني يات المجموعة ما يدار غيما لايس دارسني لا كرانت غوسيوين اللي تنسمون ما يدار غيما لانا إزرارنا دي سباين غماسيان ومزروي يعني ما يقارب 100,000 وسكواس ما لايس دارسني لا كرانت غوسيوين اللي تنسمون ما يدا غيما لانا إزرارنا دي سباين غماسيان ومزروي يعني ما يقارب 100,000 وسكواس يميك تلو الزويا سكيكان ما يدا غيما لاني صغين لان كرانت تزداين غيادا غيما لنا يغتنو فغماس نشرق المغرب دارسا ينعمر 100,000 وسكواس دارتين تفغماس يفوس المغرب غل اطلس تما الرباط نفس العمر غماس يفوس المغرب يرزوتنا غومني رادا غوسنا تنتنا فغماس نسقيوين يضني ما يدا غيما لنا استنتكيت زايت نقرا المجموعات هاد البشريه نغدي قبيل المجموعات هاد البشريه غمس هي توسوتين اذا الوظيفه نستوغل بزاف اللي موت تستعمل اللي كان سفالكي اريت زايد ديال التماكيت يتشترك نغدا يوا ولا يتشترك نقرا يقبلنا العادات اللي تشترك نقرا يقبلنا نغد المجموعات البشريه مشتركه ما بين هذه المجموعات البشريه. توليسني زرارن السويسين سنغ وسدوس نتماقيت تغرمان وكالاد تيقات هادي الدرن تيلي غكود دازمز ارد فلاس تقلاي تاكوين الفلاس تافوك تنكراي قاتس